نوريكم كيفاش السيارة هذه كريطه هونداي كيش ديروا باش تسوقوها، les vitesses كي دايرين باش تسوقوها. تدرك الاولى راه هكا راهي parking، هاي parking frein ما طالعه. تدرك هنا على ال frein هنايا، شوف. تخدم كره واحد. تدرك على ال frein هنايا هاكا marche arrière، ها ال marche arrière، هود frein ما تاعك وكسيري ايه بالعقل. ها ال marche arrière، غادي نديرو القدام، marche قدام، ها القدام وخرك ال frein وكسيري، ها السيارة تمشي. نعاودو نديروه نطيحونا pas mort في حاله ما circulation ولا يوقفك بوليسي ولا شرطي ولا gendarme ولا طلع frein ما تاعك هنايا، هاكا راك متوقف، السيارة شاغل، المحرك شاغل، السيارة pas mort. يعني بدون vitesse. تبغي تردها manuelle ثاني، ها تدرك هنايا. D تهودها في ال D. تهودها في ال D هنايا، شوف هنا في ال D دير هكا، ها راهي ال première، نهود frein ما تاعي، ها راهي تمشي السيارة تاعنا. deuxième، ها ال deuxième، ها راهي ال deuxième. شغلي لما تدرك. ها ال troisième، troisième ما عندناش الريجيم، انا في طريق. ديرها première، اجبدها غير تما. ها première، شوف première هنايا، ها ال première. ديرها deuxième، تدرك الفوق. ال deuxième القدام، ال deuxième عاود freiner تاعك ردها، هاي ولات في ال zéro هنايا. هاي هنا غادي نردوها عادي اوتوماتيك كيما الاولى، ها راهي دوك نردوها اوتوماتيك، ها راهي تكسي normal، ها كسيري تمشي normal. شو دير لك ال D هنا ما تبينلكش les vitesses. ها تبين لك ال D. هنايا لا انت تتحكم فيها، ديرها deuxième كيما نقولوا، تقعد deuxième direct حتى تبدل هكا. ها يا normal راهي D عادي، شوف مع شوف راني نمشي normal. مثلا شفنا الشرطي تفريني عادي هكا، تفريني طيحها انا، طيحها دروك هنا دائما، شوف هنا دروك هنا هذه دائما toujours، هذه كاع les vitesses. هكا تكلم مع الشرطي ولا عندك stop ولا حاجة هكا، طريق خوات بيت تمشي ثاني افريني، هود هنا، هود هنا تاعك وكسيري على روحك وتوكل على الله. والسلام عليكم ورحمة الله، نتمنى ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. ان شاء الله ان شاء الله، ميرسي.